كيف الشباب؟ اليوم رح لكم التكنيك الصحيح لتمرين ال traps بالدمبل. هن كم خطأ؟ الخطأ الأول تقديم الكتاف لقدام، لا تقدم كتافك لقدام وترفع بهي الطريقة، لازم كتافك يكونوا ورا. رجع كتافك لورا، افتح صدرك، جلس ظهرك وارفع بهي الطريقة. okay؟ ثاني خطأ هو رفع الوزن بالكوع، لا ترفع الوزن بكوعك، ارفعه فقط بكتافك. ثالث خطأ هو لما يصير الوزن فوق، لما صار فوق الوزن بزته لتحت بسرعة، بهي الطريقة كمان ما بيستفيد بشكل كامل بالتمرين. شوف كيف من ورا، إذا قدمت كتافك لقدام ورفعت بهي الطريقة ال traps رح تشتغل، ولكن مو 100%. ولكن إذا بترجع كتافك لورا، بترخي إيديك لتحت بهي الطريقة وبتعصر كتافك لفوق، شوف كيف رح تشتغل. الفرق كتير كبير، طلوع ونزول نفس المستوى، ثانية إلى ثانية ونص لفوق، ثانية إلى ثانية ونص لتحت، بهي الطريقة. هذا كل شيء اليوم، أتمنى الفيديو يكون فادكم، أشوفكم الفيديو الجاي.